الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم يا رب الحسين اللهم يا رب الحسين بحق الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين اشفي صدر الحسين بظهور الحجة يا رب الحجة يا رب الحجة